شنو تبين؟ You want to go بحر بعدين يخترب الشعر يا ماما. وايد جمالكم. بسم الله. شوف الثانية. واي عمري تلبوسي. حبة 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 حبة. كسهر حبة حبة. واي. You like cat? Why ياتج mine ياتج. وين وديتوا الثانية اللي فوق؟ هاج. وين وديتوها؟ انتي ام الكياتة. ليان هاج. I have candy. هاي عارف شلون خليك تشوفيني. ها ماما. هاي روح ماما انت. يلا شوف الحوار. وي دودي يا بوي. فهم الموضوع غلط. عبالة فرشة. عمري. طبعا أشارشيفنا دايما متجددين بالأطباق. اليوم قلت لازم أجرب أطباقهم الجديدة. شنو هالجمال. ريحة الأكل بس تطير العقل. طبعا عارفيني أنا الحين يعني راح أكل بس باعتدال. والله العظيم أني ما راح أكل وايد نفس قبل. يعني راح أذوق من كل شيء كذي قفشتين عن خاطري. بس ما أقدر أقاوم أن أنا هذا الشيء وهذا البصل المحمش ما اقدر اطوفه. ما اقدر. هذا جذبني. البرياني مالهم حيل شكله يشوق وشكله لذيذ. اصلا كل اطباقهم لذيذة. هذا الشيء ما عليه اي كلام. الله. أموي شيء. انتو شايفين الصوص اللي فيه؟ أموي ريحة الأكل تجنن. آخر لقمة من هالطبق عن الخاطر. طبعا الدياي ما شاء الله فريش وحيل ترف. أكلهم نظيف أكيد. دام فيه لمسات كويتية. أنا أشوفه من زمان أقول شو مطعم هندي ومو مسوين برياني. فشوفوا سبحان الله. الحين راح تاكلون أحلى برياني من أشارشيفنا. مكبوس الدياي بطريقة أشارشيفنا. شلون كذي الطبق مرتب والحشو على الجنب والدياي شلون مقطعينه. وايد حبيت. حتى طريقة تقديمهم للأكل مميزة. 1 2 3 لأنه ما ينحسب. لأنه تشوفوا أغلبه حشو. أوكي. وراح نحط دياية فوقه. أوكي. وراح نحط شوية أشار. أوكي عن الخاطر. وشوية دقوس. أوكي كذي إحنا شاطرين. عاد أنا أزيد من اليهال أموت على العيش مع الرب. باقي آخر لقمة. خلاص احترمي نفسك. خلاص آخر لقمة. بس شنو شيء ما يتطوف. والله لذيذ حيل. برافو عليكم.
مساء الشمس الجميلة رنانة ولا غلطة؟ عيونه نو بس بابا عيونه. حاضر ان شاء الله. هذه زفة عمري. لحظة لحظة خلينا نشوف الأسد. خلينا نشوف. لازم ما أدفع عنهم دقيقة. حاضر I won't go. يلا انت البطل ماخذ مقلب بروحه. شوف حسبها تعرف تسبح. اوه جميلة. بوريكم البطة حسبالها هي تعرف تسبح. البطة حسبالها تعرف تسبح. حبة هنشوفه. اشوف الكشانة. وات؟ ايش قلتي؟ ابو الغيرة حبيبي. الاسد. وهذا الاسد مالي.